وسيلة وسيلة في ال déclaration تاعو فوز مهم للمنتخب الوطني، المنتخب المحلي 8 مقابل 0. نتمنى اليوم المقابل. السلام عليكم. C'est un test مليح لينا sur le plan technique et tactique باش يشوف ال coach، يشوف l'équipe تاعو avant, parce que c'est un dernier test avant la CHAN. الحمد لله، normalement on a pu appliquer واش درنا في les entraînements، مازال الخير قدام ان شاء الله. واش تقدر تقول نحن المستقبل تاعك مع شباب القبائل؟ راني في l'équipe nationale دوكا، تسمى سقسيت l'équipe nationale، OK، ال club حاجه واحده اخرى ان شاء الله. الهدف تاع البطوله، هل مازال عندكم انتم كلاعبين شباب القبائل؟ حنا بقينا trois matchs، trois finales، نديرو possible باش نربحوا les trois matchs. ما عندوش كتبها ربي، مرحبا بها، صحيح. كيفاش تقيم الانسجام تاع المجموعه المنتخب المحلي؟ كي تشوف la rencontre تاع اليوم، c'est des joueurs techniques, donc c'est facile، جاتنا facile la tâche. كاين la cohésion بيناتنا، قدرنا نلعبوا une touche، حاجه اللي تفرح لقدام، صحيح.